السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين. النهاردة هنعمل مع بعض السمبوسة من الألف للياء، من أول العجينة لغاية ما هنحمرها مع بعض كده إن شاء الله بإذن الله، والفيديو يعجبكم. أنا معايا هنا 3 كوبايات من الدقيق، هرش عليهم احط عليهم ذرة من الملح، يعني معلقة كده صغيرة، ومعلقتين زيت بس مش أكتر، معلقتين زيت كبار بس كده. هي كل المكونات. وبعد كده بنبدأ نعجن بالمية واحدة واحدة، يعني مش بضيف المية كلها. انا عايزة العجينة ناشفة مش طرية. بفضل اعجن واحدة واحدة لغاية ما هي تاخد معايا 3 كوبايات كده، خدوا كوباية الا ربع معايا من المية. وعلى حسب نوع الدقيق بتفضلي تعجني لغاية ما العجينة تتلم معاكي. يبقى انا 3 كوبايات من الدقيق، ومعلقة ملح صغيرة، ومعلقتين زيت كبار بس مش اكتر. وبفضل اعجن فيها لغاية ما تتلم معايا وتبقى بالمنظر ده. بسيبها بس 10 دقايق لغاية ما اجهز بس كده الكفر اللي انا هدهن بيه كل الطبقات. انا معايا معلقتين دقيق كبار وعليهم معلقه زيت كبيره، وبقلبهم كويس جدا كده. دي اللي هدهن بيهم ما بين كل طبقه وطبقه، تمام، عشان ما تلزقش معايا. وبعد كده بكون مجهزه دقيق معايا بفرده على المكان اللي هفرد فيه العجينه. خلاص، ده السمك اللي احنا عايزينه. خلاص. وبعد كده بفضل افردها زي كده رول طويل، وببدا اقطعها. تمام، بس بقطعها تقطيعه كل كوره قد التانيه، يعني كلهم متساويين. تمام، على حسب ما يطلعوا معاك. انا معايا طلعوا معايا حوالي 8 قطع، يعني كل 4 عملتهم مع بعض. هنشوف هنفردهم مع بعض دلوقتي. بجد الطريقه سهله جدا جدا واحسن من بره الجاهز بجد والله. يعني انا اشتريت اللي بره الجاهز اكتر من مره قبل ما ابدا اعمل في البيت. كان بيطلع معايا مش حلو خالص. مره تطلع السمبوسه متقطعه من جوه، ومره العجينه تقيله مش حلو بجد. وجربت اكتر من نوع وغاليه على الفاضي. بجد اللي في البيت بتبقى اسهل واحلى وانضف كمان. انا ببدا افرد زي ما انت شفتي كده، كل كوره بفردها بعملها على شكل مستطيل على قد ما اقدر، وبفرد التانية. تمام، انا بعمل 4 بحاول افردها على نفس الطول ونفس الحجم، واحاول اخليها مستطيله. طبعا بترشي دقيق من تحت عشان ما تلزقش معاكي. انا بفردهم كلهم كده، ال8 قطع بفردهم بالمنظر ده. انا عملت هنا 4، وبدهن ما بين كل طبقه وطبقه الدقيق والزيت اللي انا عملتهم قدامكم. تمام، عشان ما تلزقش ببعض. وبحطها وبحط الطبقه التانية عليها. بجد والله يعني ما خدتش معايا وقت، يعني التسويه والتحمير والعجين كله على بعضه كده بجد ساعه. يعني انت ممكن تعملي وتخزني منه في الفريزر زي ما انا عملت كده بالظبط. وبعد كده طلعت بقى سهل عليا. انا بدهن ما بين كل طبقه وطبقه الدقيق والزيت كده لغايه ما اكمل ال4. والطبقه الاخيره مش بحط فوقيها حاجه، بسيبها برش عليها رشه دقيق عشان لما باجي افردها. خلاص، يبقى هما طلعوا معايا 8 قطع. عملت ما بين كل 4 و4 زي ما انت شايفه كده. خلاص، وهعمل ال4 التانيين، هركن دول على جنب وهعمل 4 تانيين زيهم كده بالظبط. هبدا افرد برضو 4 تاني. وبعد ما ارتاحت بدات بالاولانيه خالص. يا ريت تعملي زي ما انا بعمل كده بالظبط بالنشابه، عشان الطبقات اللي من تحت تتفرد معاكي كلها وتكون على شكل مستطيل. تحاولي تفردي العجينه على شكل مستطيل وتظبطي ايدك عشان ما يهدرش معاكي. بتفرديها وبعد كده بتقلبيها على الجنب التاني عشان الطبقه اللي من تحت برضو تتفرد. وترشي رشه دقيق خفيفه كده. انا هسويها لك على ابسط حاجه خالص، على صينيه عاديه، الصينيه اللي بنعمل فيها الجلاش او اي حاجه. بقلبها على البوتاجاز وببدا اسويها عليها. صينيه عاديه خالص. بخليها مثلا الحاجات دي، لو ما عندكيش اي حاجه ببدا احطها. اول ما بتبدا تتشمع ولونها يتغير بقلبها على الجنب التاني زي ما انت شايفه كده. ببدا اسوي ال4 مع بعض زي كده. ما بياخدش معايا بجد وقت في التسويه. وبعد ما طلعت ابدا بقى كده اظبطها، اشيل الزيادات. حاجات بسيطه جدا اللي طالعه معايا، عشان على قد ما قدرت خليتها مستطيل عشان ما يهدرش معايا. زي ما انت شايفه كده، حاجات بسيطه جدا. كل ما تظبطي المستطيل بتاعها كل ما اللي يطلع معاكي قليل، ما يهدرش معاكي كتير. وبعد كده ببدا اقطعها بقى على شكل السمبوسه. انا طلعت معايا حوالي 4 قطع، يعني قطعت القطعه الواحده زي ما انت شايفه كده 4. تمام. ويا ريت اللي ما اشتركش في القناه يشترك عشان يوصل له كل جديد، ولايك وشير. بجد الفيديو هيعجبكم قوي، حلوه جدا. اديها هنا كده طالعه معايا بعد ما قطعتها.
بجد حلوة جدا جدا، رقيقة خالص خالص، وبجد طالعة حلوة في التحمير وفي الحشوة زي ما انت عايزة، لحمة مفرومة، جبن، حلوة خالص. هتخلص الكمية بجد حلوة، عملت كمية حلوة معايا يعني، انا حمرت منها والباقي شلته في التلاجة. انا هعمل في التانية برضو زيها كده بجد، يعني عملت كمية حلوة جدا جدا معايا. وهتلفيها زي كده بالظبط كده، انا بوريكي بس الطريقة كده تلفي بيها ازاي، ان هي طالعة عادي حلوة زي الجاهزة. وبعد كده بتقفليها. وفي طريقة حلوة تاني كمان للقفل، ان انا بعمل معلقة دقيق وشوية مية ليديني كده تقيل شوية، وبلزق بيهم السمبوسة، ما بيطلعش خالص في الزيت ولا بتتفتح معايا. بجد حلوة جدا الطريقة دي برضو في انك تقفلي بيها السمبوسة. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، ان شاء الله باذن الله الفيديو عجبكم. وهتشوفوا دلوقتي متحمرة معايا بجد هايلة، حلوة جدا. انا ببدأ بعد كده احشيها جبنة. انا هنا حشيت شويه والباقي شيلته في الرص في التلاجة. ممكن يعني تعمليها كده مستطيل صوابع زي كده. وبعدين حمرتها بجد حلوه جدا جدا، وباينه بجد هشه ومقرمشه، بجد تحفه بجد والله، حلوه جدا، يا ريت تجربوها، مش هتخسروا بجد. وطريقه سهله ومش صعبه، واحسن من الجاهزه بقى، بجد بقولك انا احسن من الجاهزه. انا مجربه كل انواع الجاهز، جربته قبل ما ابدا اعمل في البيت، بجد حلوه جدا جدا وهشه وخفيفه. وكل سنه وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.